انا خسرت كل شي كان عمري ونصيبي، دمعاتي برمشي حرمني قهرني عذبني بجفاك، ضيعني خلاني بس. هاي شنو؟ هاي شنو؟ عذبني بجفاك، ضيعني خلاني بس اسال وراه، وين سوى بيا من بعد يا يابا، وين سوى بيا من بعد يا يابا يا يابا. ودوني يم بابا. شلون ينسى ما ظنه ما يذكر احبابه. نينو، ها شنو؟ ما احكي وياك، انشبي، بعدين انا احكي وياك. شبيك؟ نفس السطل كل يومية تتزاعلين بسبب ودون سبب. طب شطاب والله ويا الله يقضيها راضي بيكم. شنو هاي الفانزات؟ وتعبني وخايف. شبيك؟ ما تقولي لي شبيك؟ هرمونات كل يومين طلعتها براسي، شعلي اني؟ صدق كذب؟ بس واحد يقول صدق. هاي الأغنية إهداء، إهداء خاص. طبعا عندي حكي، مو مهتمة منو، مو مهتمة أني لو أنتي، حددي موقفك. عندي حكي وياكم يعلق عندنا، بدكم يعلق. صدق. حوراء سطرتيني، لا تدزين، دزي، لأن أصلا سويت صامت، يعني ما سمعت. إذا أكو شي مهم لحية. ها يعني قصدك أنت زعلانة من يمي لأن أنا ما مهتمة؟ والله تدرين شنو ميرنا، حسب الواهس، يعني أتمنى عندي سكرتيرة تجاوب على المسجات والله العظيم، لأن أكو ناس عندها مواضيع مهمة وياي وأصلا ما طبلها، فتدروني ناس so busy. شنو؟ جحفلانة غير؟ والله ما جحفلت بيض. حياك هرمز، والله شكرا. ها اشرف. والله يعني نحن ما بنقدرش يعني نتخطى، يعني نجحفلكم، يعني ما بدنا، فاهمه؟ والله والنعم اللي عندك والنعم اللي والنعم اللي عندك. ما قصرتوا. وانتم ما قصرتوا والله. الله معك، الله معك. السلام عليكم. الله يسعدك اشرف. هلا. سلام سلام.